يعني إذا صارت، رح أوجه لكم سؤال لكم هلأ، إذا صارت هيك ضربة الشمس أو الهجمة المغناطيسية من الشمس على الأرض وتوقفت الاتصالات وال social media والإنترنت، هالخدمات اللي نقلتنا لما بعد الحداثة، توقفت تماماً ورجعنا لعصر ما قبل مو جاهلية، ما قبل التاريخ. شو أكتر شيء حتستفقدوا له بهاللحظة؟